مقدمة لكي يتحلى المسلم بالأخلاق الحميدة يجب عليه أن يتنبه ويتجنب الأخلاق السيئة. أحد أنواع الأخلاق التي تحتوي على الكثير من الصفات الشريرة والتي كانت موضوع العديد من آيات القرآن الكريم وأحاديث الرسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم هو النفاق. إنه مرض روحي عميق وكارثي يمكن أن يؤثر على الشخص بطريقة خفية لدرجة أنه قد يعيش حياته بأكملها دون أن يدرك مدى سيطرته على قلبه الروحي. ولذلك فإن هذا الكتاب سوف يناقش جوانب النفاق حتى يتجنبها المسلمون ويتخذوا بدلاً من ذلك خلقاً كريماً. وجاء في الحديث الموجود في جامع الترمذي برقم 2003 أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم أوصى بأن أثقل شيء في الميزان يوم القيامة حسن الخلق، وهي من صفات النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم التي أثنى عليها الله تعالى في سورة القلم الآية 4 من سورة القلم: وإنك لعلى خلق عظيم. ولذلك فمن واجب جميع المسلمين أن يكتسبوا تعاليم القرآن الكريم وسنة النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم، وأن يعملوا بها من أجل تحقيق الشخصية النبيلة. كل الكلام لا العمل. جانب آخر من النفاق هو عندما يظهر الشخص دعماً لفظياً للآخرين ومشاريعهم الجيدة مثل بناء مسجد، ولكن عندما يحين وقت المشاركة في المشروع مثل التبرع بالمال يبدو أنهم يختفون. وبالمثل عندما يواجه الناس أوقاتاً جيدة فإنهم يدعمونهم لفظياً ويذكرون الآخرين بولائهم لهم، ولكن في اللحظة التي يواجه فيها الناس الصعوبات لا يقدم هؤلاء المنافقون أي دعم عاطفي أو جسدي، وبدلاً من ذلك ينتقدونهم. وهذا كان حال المنافقين في زمن النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سورة النساء الآية 62: فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا حسن الخلق والسكنى. خيانة الأمانة. وفي حديث موجود في صحيح البخاري برقم 2749 حذر النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم من أن خيانة الأمانة وجه من النفاق، وهذا يشمل جميع الأمانات التي عنده من الله تعالى والناس، وكل نعمة يملكها فقد استودعها الله تعالى، ولا سبيل إلى أداء هذه الأمانات إلا باستخدام النعم فيما يرضي الله تعالى، وهذا سيضمن حصولهم على المزيد من النعم لأن هذا هو الامتنان الحقيقي. سورة إبراهيم الآية 7: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم. الثقة بين الناس مهمة للوفاء بها أيضاً، ولا يجوز للمؤتمن على متاع غيره أن يسيء استعماله ولا يستخدمه إلا حسب رغبة صاحبه. من أعظم علاقات الثقة بين الناس الحفاظ على سرية المحادثات ما لم تكن هناك فائدة واضحة في إعلام الآخرين. ولسوء الحظ فإن هذا غالباً ما يتم التغاضي عنه بين المسلمين. كسر الوعود. وفي حديث موجود في صحيح البخاري برقم 2749 حذر النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم من أن إخلاف العهد وجه من وجوه النفاق. إن أعظم وعد المسلم مع الله تعالى هو إخلاص طاعته، وهذا يشمل امتثال أوامره واجتناب نواهيه ومواجهة القدر بالصبر. يجب أيضاً الوفاء بجميع الوعود الأخرى التي يتم تقديمها مع الأشخاص ما لم يكن لدى المرء عذر صالح، خاصة تلك التي يقطعها أحد الوالدين مع الأطفال. إن الإخلال بالوعود لا يعلم الأطفال إلا الشخصية السيئة ويشجعهم على الاعتقاد بأن الخداع هو صفة مقبولة. وفي الحديث الموجود في صحيح البخاري برقم 2227 أن الله تعالى صرح أنه على من وعد في اسمه ثم أخلفه بغير عذر. فكيف يمكن أن يفلح من كان الله تعالى ضده يوم القيامة؟ الأمر بالمنكر والنهي عن المعروف. ومن النفاق أن الإنسان لا يرتكب السيئات ويمتنع عن الأعمال الصالحة فحسب، بل يشجع الآخرين على فعل الشيء نفسه. إنهم يريدون أن يكون الآخرون في نفس القارب معهم حتى يجدوا بعض الراحة في شخصيتهم الشريرة. إنهم لا يغرقون أنفسهم فحسب، بل يأخذون الآخرين معهم. ويجب أن يعلم المسلمون أن الإنسان سيحاسب على كل إنسان يرتكب ذنباً بسبب دعوته.
وسيعامل هذا الشخص كأنه ارتكب الذنب مع أنه لم يقم إلا بدعوة الآخرين إليه. وقد ثبت ذلك في حديث موجود في سنن ابن ماجه برقم 203. ولهذا قال البعض: طوبى لمن يموت معه شره، لأن ذنوبه تكثر إذا عمل غيره بنصيحته السيئة مع أنه لم يعد كذلك. على قيد الحياة. فساد. ومن علامات النفاق أن ينشر الإنسان الفساد في المجتمع. وتؤثر هذه الخاصية السلبية على جميع المستويات الاجتماعية، بدءا من الوحدة الأسرية وانتهاء بالمستوى الدولي. هذا النوع من الأشخاص يكره رؤية الناس متحدين على الخير، لأن ذلك قد يتسبب في زيادة المكانة الدنيوية للآخرين إلى ما هو أبعد من مكانتهم، وهذا يدفعهم إلى الغيبة والافتراء حتى ينقلب الناس على بعضهم البعض. إن موقفهم الشرير يدمر روابط القرابة الخاصة بهم، وعندما يلاحظون عائلات أخرى سعيدة فإن ذلك يدفعهم إلى تدمير سعادتهم أيضاً. إنهم مكتشفو الأخطاء الذين يكرسون وقتهم لكشف أخطاء الآخرين من أجل جر وضعهم الاجتماعي إلى الأسفل. إنهم أول من يبدأون بالنميمة عن الآخرين ويتصرفون بالصمم عندما يتم الحديث عن أشياء جيدة. يزعجهم السلام والهدوء، فيسعى إلى خلق المشاكل من أجل الترفيه عن أنفسهم. ولا يتذكرون الحديث الموجود في سنن ابن ماجه برقم 2546، وفيه أن من ستر عيوب غيره ستر الله تعالى عيوبهم، ومن تتبع عيوب الناس وكشفها كشف الله تعالى عيوبهم للناس. ففي الواقع هذا النوع من الأشخاص إنما يكشف للمجتمع عيوبه مع أنه يعتقد أنه يكشف عيوب الآخرين. عاصي. ومن علامات النفاق أن يكره الإنسان اختيارات الله تعالى ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم، مع أنه أمر بالخضوع لها. سورة النساء الآية 65. يا فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما حكمت ويسلموا كامل. راغب التسليم. ويعتقدون أن رأيهم وتفكيرهم أفضل من اختيار الله تعالى، وهذا يجعلهم يعبدون الله تعالى على الحثة، أي إذا حدث خير يحمدون الله تعالى، ولكن إذا حدث ما يخالف أهوائهم انصرفوا عن طاعة الله تعالى جزعاً. سورة الحج الآية 11. ومن الناس من يعبد الله على حرف، وإذا مسى خير اطمأن إليه، ولكن إذا أصابته فتنة انقلب على وجهه، فقد خسر الدنيا والآخرة، وذلك هو الخسران المبين. ولا ينبغي للمرء أن يختار حسب رغباته أي أحاديث النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم يجب أن يتبعها. هؤلاء هم الأشخاص الذين يقومون بالأفعال التي يريدونها، وعندما يطلب منهم التصرف وفقا لتقاليد أكثر أهمية فإنهم ببساطة يزعمون أنها ليست إلزامية. ويمكن اعتبار هذا جانبا من جوانب النفاق. جشع. جانب آخر من النفاق هو الجشع. إن كثرة طمعهم تجعلهم بعيدين عن الله تعالى، بعيدين عن الناس، قريبين من النار. وقد تم التحذير من ذلك في حديث موجود في جامع الترمذي برقم 1961. ويكرهون أن يتصدق الآخرون عندما يظهر طمعهم للآخرين. كما ذكرنا سابقاً، فإنهم أيضاً يمنعون الناس من التبرع للأعمال الخيرية لأنهم يكرهون وصف المجتمع للآخرين بأنهم كرماء. لذلك يحاولون دائماً إبعاد الناس عن التبرع بالأعمال الخيرية لأسباب واهية مثل تصنيف المؤسسات الخيرية على أنها محتلون. وينبغي تجاهل هؤلاء الأشخاص، فإن الله تعالى يحكم على الناس على نيتهم، وهو ما يؤكده الحديث الموجود في صحيح البخاري رقم 1. فحتى لو لم تصل أموالهم المتبرع بها إلى الفقراء ما لم يتبرع الشخص عن طريق ثقة، صدقة معروفة لهم أجرها على حسب نيتهم. سورة التوبة الآية 67. المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض، يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم.
جهل المنافقون هم الأشخاص الذين يسيئون تفسير تعاليم القرآن الكريم وأحاديث الرسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم بما يتناسب مع أهوائهم بينما يزعمون اتباع السلف الصالح. فالجهل أحب إليهم من تعلم العلم النافع. حتى لو حصلوا على بعض المعرفة فإنهم يختارون الأشياء التي يجب التصرف بناء عليها والأشياء التي يجب تجاهلها. وقد وصف هؤلاء الناس في القرآن الكريم بأنهم الذين لا ينفعهم علمهم. سورة 62 سورة الجمعة الآية 5. ثم فشلوا في أن يرتقوا إلى أنه مثل حمار محمل الكتب. نفاق وقد سيطرت على قلوبهم الشكوك والأهواء فأقدموا الدنيا على الآخرة الدائمة، وليست نواياهم إلا كسب العالم المادي حتى عندما يقومون بالأعمال الصالحة. إنهم لا يتذكرون الحديث الشهير الموجود في صحيح البخاري رقم 1 والذي ينصح بوضوح أنه سيتم الحكم على الشخص حسب نيته. يتصرفون كالصالحين ولن يجدوا جزاء صالحا يوم القيامة، ويفضلون رضا الناس على طاعة الله تعالى، ولا يفهمون أن الإنسان عندما يهدف إلى إرضاء الله تعالى فإنه يحميه من سخط الناس حتى لو لم تكن هذه الحماية واضحة، ولكن من اختار طاعة الناس لم يمنعه من سخط الله تعالى. إهانة الآخرين حديث موجود في سنن النسائي برقم 5023 يحذر من أن علامة النفاق هي سب الآخرين خاصة إذا اختلفوا معهم. عند التحدث مع الآخرين لا ينبغي للمسلم أن يستخدم لغة بذيئة وخطيئة. من المهم أن نتذكر أنه لا يتطلب الأمر سوى كلمة واحدة خاطئة لتسبب سقوط الشخص في الجحيم يوم القيامة، وقد ثبت ذلك في حديث موجود في جامع الترمذي برقم 2314. وينبغي للمسلم أن يتمسك بسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بأن يرد على السوء بالكلمة الطيبة أو يصمت ويصمت. تجاهل الشخص الذي يتلفظ بألفاظ بذيئة. الكسل ومن النفاق أيضا الكسل في أمور الإيمان مع الحرص والاستجابة في أمور الدنيا. غالبا ما يرى كيف يمكن لبعض المسلمين قضاء الليل بسهولة في كسب الثروة، ولكن إذا طلب منهم تخصيص جزء صغير من الليل للعبادة التطوعية مثل تلاوة القرآن الكريم فإنهم يجدون ذلك مرهقا ويصبحون كسالى فجأة. هؤلاء الأشخاص أنفسهم سيخرجون بسعادة في منتصف الليل من أجل السفر أو الترفيه، لكن أجسادهم تصبح كالجبال الراسخة عندما ينصحون بالذهاب إلى المسجد المحلي لصلاة الفجر. سيخصص هؤلاء الأشخاص ساعات متواصلة لتعلم المعرفة الدنيوية التي ليست محرمة في الإسلام، ومع ذلك لن تجد الطاقة أو الوقت لدراسة آية واحدة من القرآن الكريم أو حديث واحد من أحاديث الرسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم. سوف يحدقون في التلفزيون لساعات مستمتعين بدراماهم وأفلامهم الطائشة، لكن عيونهم ستصبح فجأة ثقيلة جدا بحيث لا يمكن إبقاؤها مفتوحة عندما تتم دعوتهم لمشاهدة برنامج ديني قصير. ومن الغريب أن يرغب المسلمون في عون الله تعالى وتوفيقه الدائمين، ومع ذلك فإنهم يتكاسلون عن تخصيص جزء صغير من يومهم لأعمال ترضيه بخلاف الصلوات المفروضة التي تستغرق في مجملها أقل من ساعة. يجب على المسلمين أن يفهموا أن ما يقدمونه هو ما سيحصلون عليه، فإذا تكاسلوا وأعرضوا عن الأعمال التي ترضي الله تعالى فلا يتوقع منه الكثير من العون في ساعة حاجتهم. لا يتوقع أحد من المسلم أن يخصص كل يومه لأعمال البر، ولكن يجب على المسلم أن يفكر بإخلاص في جدوله الزمني اليومي ويحكم بصدق على نفسه إذا كان يخصص الكثير من الوقت كما ينبغي لتلك الأعمال التي ترضي الله تعالى. إذا استطاع الإنسان تخصيص الوقت لكسب الثروة الغير الضرورية والاستمتاع بالأنشطة الدنيوية الأخرى فعليه أن يتجنب الكسل ويخصص وقتا لله تعالى. إنهم سريعون في الأعمال الدنيوية ولكنهم بطيئون للغاية في أداء الأعمال الصالحة. على سبيل المثال، وصف النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم ذات مرة موقفهم من أداء الصلوات المفروضة في حديث موجود في جامع الترمذي رقم 160.
إنهم ينتظرون حتى آخر لحظة ممكنة لأداء صلاتهم المفروضة، ويسارعون به دون القيام بآدابه، كالوقوف بين كل موقف، وعدم ذكر الله تعالى إلا قليلا قبل أن يندفعوا إلى دنياهم. سورة النساء الآية 142. إن المنافقين يخدعون الله وهو يخادعهم، وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يتراءون للناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. وهؤلاء نادرا ما يصلون الجماعة في المسجد رغم عدم وجود عذر لهم. والحقيقة أن الشيء الوحيد الذي يمنعهم هو كسلهم الشديد عن أعمال البر، ويتجنبون هذا العمل الصالح مع أن الأحاديث الكثيرة تناولت أهميته. على سبيل المثال، حذر النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم ذات مرة في حديث موجود في سنن أبي داود برقم 548 من أنه يرغب في أن يؤم الصلاة لغيره ثم يأمر في بيوت هؤلاء الرجال الذين يصلون، ولا يصلي مع الجماعة في المسجد إلا لعذر مشروع يحرقه. بل إن أحد الأحاديث الموجودة في سنن النسائي برقم 850 ينصح بأن من لم يصلي الصلاة المكتوبة مع الجماعة في المسجد من غير عذر في عهد النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وكان الصحابة رضي الله عنهم منافقين كما كانت عادتهم، يكذب. وفي حديث موجود في صحيح البخاري برقم 2749 حذر النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم من أن الكذب وجه من النفاق. الكذب غير مقبول سواء كان كذبة صغيرة والتي غالبا ما تسمى بالكذبة البيضاء، أو عندما يكذب المرء على سبيل المزاح. وكل هذه الأنواع من الكذب حرام. بل الذي يكذب ليضحك القوم فلا يكون غرضهم أن يخدع أحدا، فقد لعن 3 مرات في حديث واحد موجود في جامع الترمذي برقم 2315. هناك كذبة شائعة أخرى يتحدث بها الناس غالبا معتقدين أنها ليست خطيئة، وهي عندما يكذبون على الأطفال. ولا شك أن هذا معصية حسب الأحاديث مثل تلك الموجودة في سنن أبي داود برقم 4991. ومن الحماقة الواضحة الكذب على الأطفال، لأنهم لن يكتسبوا هذه العادة الخاطئة إلا من الكبير الذي يكذب عليهم. إن التصرف بهذه الطريقة يظهر أن كذب الأطفال مقبول عندما يكون غير مقبول وفقا لتعاليم الإسلام. فقط في الحالات النادرة والمتطرفة يكون الكذب مقبولا. على سبيل المثال، الكذب من أجل حماية حياة شخص بريء. ومن الضروري تجنب الكذب لأنه وفقا لأحد الأحاديث الموجودة في جامع الترمذي برقم 1971 فإنه يؤدي إلى ذنوب أخرى مثل الغيبة والاستهزاء بالناس، وهذا السلوك يقود المرء إلى أبواب الجحيم. ومن استمر في الكذب كتبه الله تعالى كذابا عظيما. ولا يحتاج العالم إلى التنبؤ بما سيحدث لشخص يوم القيامة وقد كتبه الله تعالى كذابا عظيما. يرغب جميع المسلمين في صحبة الملائكة، ومع ذلك عندما يكذب الشخص فإنه يحرم من صحبته. بل إن النتن الذي يخرج من فم الكذاب يبعد عنه الملائكة ميلا. وهذا ثابت في حديث موجود في جامع الترمذي برقم 1972. ثقة عمياء. ومن علامات النفاق الأخرى أن يشعر المرء دائما بالأمان والأمان من الخوف من أن يكون منافقا، ودائما ما يصرحون للآخرين ويخدعون أنفسهم بأنهم يعملون بالنية الصحيحة وهي إرضاء الله تعالى، فإذا ذكر لهم النفاق انصرفوا عنه معتقدين أنه ليس لهم نصيب منه في قلوبهم الروحية، مدعين بذلك طهارة أنفسهم. سورة النجم الآية 32. فلا تزعموا أنفسكم طاهرين، يهو أعلم بمن يخافه. ومن ناحية أخرى فإن المؤمن الحقيقي يخشى دائما أن يكون الرياء مخفيا في قلبه الروحي. إنهم يحكمون على أنفسهم باستمرار من أجل البحث عنها واقتلاعها من نفوسهم، وحتى إذا قاموا بأعمال صالحة كالصلاة أو الصدقة فإنهم يخشون ألا يقبلها الله تعالى لشيء من النفاق في نيتهم وعملهم. سورة المؤمنون الآية 60. والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
المنافقون لا يفعلون شيئا ويشعرون بالأمان، والمؤمنون يجاهدون في طاعة الله تعالى بتنفيذ أوامره والامتناع عن نواهيه، ويواجهون القدر بالصبر، ويخافون الفشل في الآخرة. نهاية العرض. ومن علامات النفاق الرياء على الناس من أجل الشهرة وغيرها من أمور الدنيا. سورة النساء الآية 142. إن المنافقين يخدعون الله وهو يخادعهم، وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يتراءون للناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم، وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يتراءون للناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. الرياء مرض روحي خطير لدرجة أن الرسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم صنفه على أنه الشرك الأصغر في حديث موجود في سنن ابن ماجه برقم 3989. والحقيقة أن من يفعل ذلك سوف فلا ينال جزاء من الله تعالى في الدنيا ولا في الآخرة، فيقال لهم يوم القيامة أن يطلبوا أجرهم من الذين عملوا لهم، وهذا لن يكون ممكنا. وهذا ما يؤكده حديث في جامع الترمذي برقم 3154. إن الرياء قاتل للإنسان حتى أنه يفسد الإنسان مهما عمل من الأعمال الصالحة. فمثلا يدخل يوم القيامة شهيد وعالم وكريم إلى النار بسبب الرياء، مع أن أعمالهم كانت في غاية الصالحات. وقد سبق التنبيه على ذلك في حديث موجود في صحيح مسلم برقم 4923. ذو وجهين. ومن علامات النفاق أن يكون ذو وجهين، وهو الذي يغير سلوكه من أجل إرضاء فئات مختلفة من الناس بهدف الحصول على بعض الأشياء الدنيوية. إنهم يتحدثون بلسنة مختلفة ويظهرون دعمهم لأشخاص مختلفين بينما يكنون الكراهية لهم، ويفشلون في النصح للناس، وهو ما أمر به الحديث الموجود في سنن النسائي برقم 4204. فإذا لم يتوبوا وجدوا أنفسهم في الآخرة بلسانين من نار. ويؤكد ذلك حديث موجود في سنن أبي داود برقم 4873. سورة البقرة الثانية الآية 14. وإذا لقوا المؤمنين قالوا آمنا، وإذا لقوا أصحابهم سوء قالوا إنا معكم كنا نمزح فقط. أنواع النفاق. هناك نوعان من النفاق، أكبر وأصغر. ويشير النوع الرئيسي بشكل رئيسي إلى أولئك الذين عاشوا في زمن النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم. لقد قبلوا الإيمان ظاهريا ورفضوه بقلوبهم، وكان هدفهم هو الحصول على فوائد كونهم مسلمين مثل غنائم الحرب، وكانوا يرغبون أيضا في تدمير الإسلام من الداخل. وقد وعدهم بالعذاب الأبدي في الدرك الأسفل من جهنم. سورة النساء الآية 145. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا. فالنوع الصغير لا يخرج من ملة الإسلام، ولكنه مع ذلك نوع من الأخلاق أبعد ما يكون عن المسلم الناجح. ومن أصر على ذلك دون توبة صادقة فقد يجد نفسه في مواجهة العقاب في الدارين. خاتمة. يجب على المسلم أن يسعى جاهدا لاكتساب المعرفة حول صفات المؤمن الحقيقي، وتلك الصفات التي يجب عليه تجنبها مثل تلك التي تمت مناقشتها في هذا الكتاب. ويجب عليهم بعد حصولهم على العلم أن يعملوا بعلمهم، لأن العلم بلا عمل سفه ولا قيمة له. كل هذا يجب أن يتم بالنية الصحيحة. ولهذا قيل كلهم في خطر إلا العالمون، والعلماء في خطر إلا من عمل بعلمهم، وهذه الفئة كلها في خطر إلا من عمل بصحيح النية أي إرضاء الله تعالى، وهذه الطائفة في خطر إلا من رحم الله تعالى.